مرحبا بكم متابعين قناة الكابتن لتربية العصافير. قبل أن تشاهد الفيديو أتمنى أن تضغطوا على زر اللايك والاشتراك في القناة لمزيد من الفيديوهات إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يرفع الوباء والغلاء وفيروس كورونا عن مصر وعن جميع دول العالم، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد أشرف الخلق صلى الله عليه وسلم، وكل عام وأنتم بخير. لقرب شهر رمضان المعظم، أعاد الله علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية بالخير واليمن والبركات. أول تقرير لينا النهاردة هنعمله عن تقرير سوق الجمعة وعن سوق العصافير. قولوا لنا إذا كان حابين إن احنا كل يوم جمعة بإذن الله نعمل لكم تقرير عن سوق الجمعة. إن شاء الله هنعمله باستمرار. احنا بس ما نزلناش عشان نبقى فيه مصداقية. ما نزلناش السوق، لكن في صديق ليا على الواتس، وصديقي دايما بينزل السوق واخبرني وكتب لي كل الاسعار اللي كانت موجودة في سوق السيدة عائشة. فانا هقول لكم عليها كده برضو على السريع. ففي حاجتين بس هنفهمهم عشان اللي بيسمع الفيديو يبقى فاهم انه في حاجة اسمه اللم وفي حاجة اسمها التداول. اسعار اللي هي اللم اللي هي ايه، اللي بيكون التجار بيلموا العصافير، يعني بياخدوها بكميات بحيث ان هم يصدروها او يبعتوها لأي بلاد يعني، او بيبيعوها كتجار يعني بعد كده للمحلات او يوزعوها للمحلات. يعني دي التجار بتاخد بكميات، اسمه اللم. لكن اللي هي التداول اللي هو البيع والشراء بين المواطنين وبين الناس بينهم وبين بعضهم، وطبعا بيكون ايه السعر اغلى. فهنمسك الاسترالي. كان الاسترالي العادي كان ب75، ووصل ل80 برضو في التداول. لكن في اللم من 70 كده لغاية 75. بالنسبة للاسترالي العادي اللي هو الاسترالي العادي اللي هو الحجم كبير، يعني الشغال ب85 و90. بالنسبة للاسترالي عين حمراء اللي هو الالبينو واللاتينو، كان السعر الزغاليل ب80 جنيه لم، والكبير كان ب90 جنيه. لكن اسعار التداول بين الناس يعني كانت اعلى من كده. وصل العين حمراء ب90 و100، والشغال وصل 120 جنيه. الفالو الجولدن الزغاليل ب120 والكبير ب150. الريمبو هات بقى كانت الزغاليل ب400 والكبير ب600. اللي هو ايه الشغال حسب طبعا اللي هو ايه حسب الجودة بتاعته، حسب يعني مستواه. لكن كل دي اسعار تداول يعني، لكن اسعار اللم بين الافراد بيكون اعلى من كده في شوية. فانتوا ايه تبقوا عارفين ان اسعار التداول بتكون اعلى شوية من اسعار اللم. الانصاص كان من الزغاليل من 250 والشغال ب400 حسب برضو المستوى. الفلل كانت ب300 الزغاليل، دي اسعار لم، و400 الكبير. اسعار التداول بتكون اعلى من كده. في عندنا بقى نخش في الكوكتيل. عندنا الكوكتيل الحبشي كان ب150 او 160 يعني، حسب انت وشطارتك. الشغال كان من 250، لكن التداول كان يوصل 300 و350. الكوكتيل الإيزابيل كان سعره من 200 لغاية 225 أو 230. دي كلها أسعار لم، والكبير كان 350. الكوكتيل اللاتيني كان من 350 ل 375 حسب الشطارة بتاعتك انت، والشغال كان من 500 ل 550. في عندنا اللي هو المصبع، طبعا حسب التصبيعة
زي ما انتوا عارفين كل ما كانت التصبيعة خفيفة بسعره بيغلى. كان بيخش من 260 والكبير بيخش ل 300. المصبع اللي هو الفرنساوي بدون خد، طبعا انتوا عارفين فرنساوي في الفيديو برضو هنا فرنساوي. كان بيعمل 300 ل 320 اللي هو الصغير، وشغال من 500 ل 520. في كان الإيزابيل وايت فيس فرنساوي، كان بيعمل من 400 ل 450. الزغاليل والكبير من 550 ل 600 جنيه. الألبينو كان بيعمل من 950 ل 1000 أسعار لم، والكبير كان بيوصل ل 2000 جنيه في الكوكتيل الألبينو. وطبعا في التداول ممكن حسب انت وشطارتك توصله ل 2200. كده قلنا الكوكتيل وقلنا الاسترالي. نخش طيب على الروز الأخضر. كان عندنا بيعمل النهاردة من 200 ل 220. دي أسعار تداول وأسعار لم. وأسعار التداول كان بيكون مثلا من 250 ممكن تبيعه حسب انت شطارتك. والكبير كان بيعمل 350. الروز اللاتيني كان بأسعار اللم من 260 ولغاية وبيوصل ل 280 برضه حسب شطارتك مع التاجر. لغاية الكبير كان بيعمل 350 400 جنيه. الألبينو روز كان اللي هو الألبينو روز والأورانج اللاتينو اورانج فيس واللاتينو اوبلاين ريد. التلاتة دول تقريبا كان اسعارهم متقاربة من بعض. فالجوز الزغاليل كان بيعمل 600 جنيه وبيوصل الكبير من 1000 ل 1200 جنيه حسب هي الشطارة بتاعتك. الفشر برضو اسعاره متقاربة من اسعار الروز برضو حسب اللون الاخضر. في الاخضر كان بيعمل برضو من 200 لغاية الكبير ب 350 برضو. عندنا بقى الزبرة سعرها رفع شوية عن الايام اللي فاتت. فكان الزغاليل بتاعتها بتعمل 75 جنيه والكبير بيعمل 100 جنيه. في طبعا الجاوة بعد كده في نوعين من الجاوة، في الابيض وطبعا الابيض بيبقى سعره اعلى، وفي الجو الحبشي بيبقى سعره اقل شوية. الجو الحبشي كان سعره 240 ل 260 جنيه. لكن الجو الابيض كان بيعمل من 350 ل 360 جنيه. في بعد كده الكناري بيعمل معايا حسب اللون ودرجته من 400 لغاية 600 جنيه، وممكن يوصل اعلى من كده في الانواع اللي هي الكريست والانواع اللي هي ايه اللاتيني الابيض الكريست. في عندنا بعد كده اليمام الماسي. اليمام الماسي عشان في ناس كتيرة بتسألني دايما موجود فين اليمام الماسي، فهتلاقي برضو في محلات العصافير موجود اليمام الماسي فيها كتير. وبرضو في سوق السيد العشا موجود الحمام الماسي بيعمل من 300 جنيه لغاية 370 جنيه حسب حجمه وحسب سنه يعني. في طائر المينا برضو ان شاء الله هنعمل لكم فيديوهات قريبة عن طائر المينا، وان شاء الله هدرب جوز بحيث ان هو يتكلم، وهنبقى عاملين يعني فيديوهات كتيرة عن طائر المينا لان انا من هواة طائر المينا باذن الله. فكان اللي هو الصيد والصيد طبعا ايه بيصيدوه من البرية، كان بيعمل 220 جنيه ل 250 جنيه. لكن اللي مربو بيفرخ منه وبيطلع زغاليل كان ممكن يبيعوا ايه 350 400 جنيه، لان طبعا هيبقى انت واخده سهل تدريبه غير اللي هو ايه. لكن المينا طائر ذكي جدا
وممكن تدريبه وتعلم الكلام وبتاع ويتألف مع الإنسان زي الببغاوات، فهو طائر جميل جدا، وإن شاء الله هنعمل له حلقات قادمة بإذن الله. بعد كده الدرة الهندي. كان الدرة الهندي اللي هو الخضرة اللي هو لونها أخضر يعني، الشغال منها كان بيعمل 3500 جنيه، 3400 جنيه يعني في الرينج ده. الصغير منه الزغاليل كان بيعمل من 2200 ل 2500 جنيه. في برضو اللي هو الهامستر لمحبي الحيوانات القاردة، وانا عامل فيديوهات كتيرة عن الهامستر عن القناة. والهامستر ده انتاجه سريع جدا وجميل جدا في تربيته وسهل تربيته جدا. يعني ممكن انت خلال عدة شهور يكون عندك قطيع من الهامستر وبأقل الأسعار، وأكله سهل. أنا عملت فيديوهات كتير عن الهامستر. الهامستر كان بيعمل مثلا سعره في حدود من 50 ل 60 جنيه في المحلات. نخش بقى على آخر حاجة اللي هو الأكل. الأكل السعر بتاعه يعني يمكن قد يكون زاد شوية، بس زيادة بسيطة عن الأسبوع اللي فات. فكانت البنكم كان بيعمل في حدود اللي هو 9 جنيه، البنكم البلدي. و يعني البنكم المستورد بيعمل في حدود 10 جنيه. الدنيبة كانت بتعمل الدنيبة العادية ب9 جنيه، والدنيبة النظيفة الرومي بتعمل 10 جنيه. الفرارس كان في حدود 17 جنيه. اللب تقريبا ب 12 جنيه حسب النوع بتاعه. فكده تقريبا لمينا بأغلب الحاجات اللي هي اللي محتاجين تعرفوها في تقرير سوق الجمعة وعن أسعار العصافير الأسبوع دوا. والناس ما تفرطش في عصافيرها بسهولة، لأن في حركة اللم والتداول ماشية والحمد لله عن الأول بكتير. فالناس ما في بداية السوق يعني ما تستعجلش وتبيع بسرعة، لأن في نهاية السوق الناس الأسعار بتبتدي ترفع شوية، والتجار بيحاولوا يلموا بيه بسعر أزود شوية. كمان لو انتوا بعتوا تداول بينكم وبين بعض بيبقى السعر أفضل. ان شاء الله. وبقولولنا في التعليقات. هو ده اول تقرير ليا انا على القناة بتاعتي. فعايزينكم تقولولنا في التعليقات لو في ناس كتيرة بتشاهدنا مش عارفة مثلا نوع العصفور. يعني مثلا لما اقول لاتينو استرالي مش عارف يعني ايه لاتيني، او مثلا اقول فالو جولدن، او مثلا روز لاتينو او بلاين. فممكن يكون هو مش عارف اذا كان جديد، لكن طبعا الناس اللي بتربى عصافير عارفة كل الاسماء دي. فاذا كان في حد جديد وبيشاهد لنا الفيديوهات ومحتاج ان انا في تقرير باذن الله ان كان لنا عمر وكنا من اهل الدنيا، تقرير يوم الجمعة القادم باذن الله سبحانه وتعالى، ان كنتم محتاجين ان انا اعمل لكم صور بحيث ان انا كل عصفور بالصورة مثلا والصوت، واقول لكم مثلا ده اسمه كذا وسعره كذا، فقولوا لنا في التعليقات وانا باذن الله هعمل لكم كده ان شاء الله. وربنا يوسع على الجميع كده، وكل عام وانتم بخير. بمناسبة شهر رمضان وقربه باذن الله سبحانه وتعالى، وندعو الله ان يعود علينا وعليكم الايام بخير، لا فاقدين ولا مفقودين يا رب العالمين، وبصحة جيدة. وندعو الله سبحانه وتعالى أن يرفع الوباء والغلاء وفيروس كورونا عن مصر وعن جميع دول العالم. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد أشرف الخلق صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.